السلام عليكم، معكم محسن أشنف. ما شاء الله، بعد صراع مع راسي دام مدة 5 سنوات أو أكثر باش نهضر على واحد الموضوع مهم ديما كنأجلو. كل مرة كنقول هاد العام، العام الجاي، هاد الشهر، الشهر الجاي، حتى مور العيد الكبير، مور رمضان، كل مرة كنخلق أعذار، كل مرة كيخرجوا بنانات هكذا، إما مشاكل تقنية إما شي لعيبات كتخليني صافي. اليوم راه كنت مقرر باش نصور بكاميرا، déjà موجد ال matériel، ها هو lens wide واللعيبات، حاط ال lighting، المسائل، كلشي. يلاه بقيت على rec لقيت باش تقرا carte mémoire. هذا مشكل بسيط بين الحوايج اللي كانوا كيطراو لي شحال هذا. ال plan هو انني بغيت نبدا نشري ال skills ديالي وال expérience ديالي في ال graphic design وفي ال UI UX design، وعلاش لا حتى في la photographie. هذيك la photographie هو بزاف الناس كيصيفطوا لي، كيشوفوني كنهز كاميرا بزاف، كنصور بزاف، كيحسبهم واش انا صحفي ولا خدام مع شي اذاعة ولا مع شي قناة في اليوتيوب بحال هكذا. صراحة انا ماشي صحفي. la photographie وال vidéographie، العالم ديال التصوير بصفة عامه، كيبقى واحد الهواية بدرجة اولى اللي كنرتاح فيها. صحيح عندي زعما عندي بعض المعدات المتواضعة يعني باش كنبراتيكي داكشي اللي كيعجبني وصافي، ولكن هذا ما كيمنعش فاش شي واحد كيطلبني نخدم معاه في شي حاجة هكذا، شي shooting ولا شي vidéo promo هكا خفيف، راه كنقدر نخدم معاه زعما ك photographe professionnel. المشكل ديالي هو انه ما كنبارطاجيش، واخا كنخدم كنصور بزاف هكا شي، ما كنبارطاجيش داكشي اللي كندير، وهادشي علاش قررت باش نبدا هاد ال concept هذا. OK، كما قلت لكم ال spécialité ديالي هي design، ماشي التصوير. كنخدم بالضبط في المجال ديال ال UI UX design، graphic design. بالنسبة لل UI UX design هو واحد المجال خاص بتصميم المواقع الإلكترونية وتطبيقات الهواتف النقالة. تقدر تقول بصفة عامة هو واحد المجال خاص بتصميم المنتوجات الرقمية. نقدر إن شاء الله الفيديوهات القادمة نهضروا en détail في هاد المجال هذا. donc إن شاء الله تعالى غادي نبدا نبارطاجي الكواليس ديال كيفاش كنديزايني les logos، كيفاش كنديزايني ال website، les applications mobiles. نحاول ما امكن نبارطاجي اي حاجة تعلمتها خلال هاد السنوات الفارطه هادي باش اي واحد مهتم بهاد ال domaine هذا يتعلم، ونتشاركوا الافكار جميعا ونتعلموا كاملين ان شاء الله. كنتمنى من الله هاد المرة ما نوقفش، حيت صراحة صورت بزاف ديال الفيديوهات ريكورديتهم ولكن ما كتبش يتبارطاجاو. تقدروا تكتبوا لي في commentaire زعما اي سؤال لو ديت هاد ال sujet هذا، ولا كان عندكم شي اقتراحات اللي كتشوفوا انني قادر نعاونكم فيها ولا نقدمها لكم، حتى هي كتبوها لي هكذا تعاونوني اكثر انا باش نهضر لكم على باش نبريباري الفيديوهات اخرين ان شاء الله. كاين افكار، كاين تبارك الله عرام ديال الافكار منوطيهم من شحال هادي. OK، هادشي اللي كاين و تهلاو.